أصولي أجل أنا لا وصولي، أصولي فلي أصلي ولي نسبي الحنيفي، وأصل أصولي القرآن دستوري الإلهي، وسنة أحمد المختار لي زاد ولي، وقانوني شرع الله لا الشرع الفرنسي، فما يقضيه مقضي وما ينفيه منفي، ولائي كله لله لم يشرك به شيء، أعادي من يعاديه ومن يرضاه مرضي. أصولي فدعني يا وصولي، أصولي عميق الجذر لا كسواي سطحي، لأصلي أنا مشدود بأصلي أنا محمي، هواي وعشقي الإسلام لا لبنى ولا مي، وأهلي أمة الإسلام لا قيس ولا طي، أئن لهم إذا مرضوا وأحيا إن هم حي، وأشدو إن هم فرحوا وأبلغ إن هم عي، وينزف مني الدم حين يجرح ثم بسلي، وأصرخ حين يشاك جامي وكردي، ويغلي مرجلي إن مس حول القدس قدسي، أليسوا إخوتي في الله بل هم جسد الحي. أصولي فدعني يا ضلالي إلى التوحيد أدعو لا لما يدعو الخرافي، وألزم هدي أحمدنا وإن جافاه بدعي، وأعلي راية الإسلام وأرعى أمر ربي إن من يرعاه مرعي، وأعلي راية الإسلام مهما قيل رجعي، ولا يثني عناني عنه سفاح تتاري، لسان نظامه الكرباج والتعذيب والكي، ولا قلم خؤون الفكر بالدولار مشري، يساري إذا شاءوا وإن شاءوا يميني، ولا وغد عميل ربه المعبود كرسي، يحركه يهودي ويأمره صليبي، ومفتيه مسيلمة وخازنه حرامي. أصولي بعين الله مرعي، أصولي ولكني بساح العلم عصري، تفوقت على الأقران حتى قيل جني، وكم لي إخوة نبغوا فضائي وذري، أعانتني صلاة الفجر إذ نام البهيمي، وذكر الله في الأسحار إذ مولاي منسي، ووردي من كتاب الله لي مدد سماوي،